السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي قناة كويزين سكينة. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم في اتم الصحة والعافية يا رب. اليوم ان شاء الله في قناتي غنحضر معكم لي بيني كيجيو اكثر من رائعين جدا، سهلين اقتصاديين وبدون مجهود. بلا ما نطول عليكم غندوزو مباشرة للطريقة وايضا المقادير وفرجة ممتعة ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. كما العادة أول حاجة إن شاء الله كنبداو بها وهي الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله هنا بالنسبة للمقادير غنحتاج هنا 500 غرام ديال الفرص اللي كيكون منخول ولا مغربل، هنا كذلك معلقة كبيرة ديال الخميرة ديال الخبز، واحد الساشي ديال الفاني، معلقة ونص ديال السكر، بيضة، كذلك هنا عندي رشة من الملح في الدقيق، وغادي نحتاج إن شاء الله الماء اللي كيكون دافئ. ان شاء الله هنا اول مرحله غادي نبداو بها ان شاء الله. انا وضعت الدقيق يعني كما قلت لكم فيه رشه من الملح، السكر كيبقى دائما على حسب الذوق، انا وضعت هنا معلقه ونص، كذلك واحد الساشي ديال الفاني، الخميره ديال الخبز عندي معلقه كبيره حيت الجو بارد، الا كان الجو سخون فانتما كديروا فقط معلقه صغيره. صافي ان شاء الله غادي نخلط هاد النواشف مزيان، ومن بعد ان شاء الله كنضيف عليهم بيضه كامله اللي كتكون واخده درجه الحراره ديال المطبخ. صافي ان شاء الله هادو هما المقادير ديال اللي بيني كما قلت لكم ساهلين بزاف، وان شاء الله بالنسبه للمقادير غادي نخليهم ان شاء الله مكتوبين في صندوق الوصف. صافي ان شاء الله هنا غادي نحرك. الا عندكم العجانه ممكن تضيفوا كلشي في العجانه وتعجنوا. صافي ان شاء الله هنا غادي نضيف الماء كما قلت لكم عندي دافئ، كنضيف تدريجيا شويه بشويه الماء حتى كتجمع لي ان شاء الله العجينه ما كتكونش قاصحه ما كتكونش هكا يعني رخوه، كتكون بين وبين. صافي ان شاء الله غادي نجمع هكا شويه بشويه الماء، عفوا شويه بشويه العجينه، يعني كنضيف الماء تدريجيا كما قلت لكم عندي ماء دافئ. صراحه كيجيو ناجحين، كيجيو خفافين بزاف وكيعطيو ما شاء الله والصلاه على النبي كميه كبيره، فقط ب 500 غرام ديال الدقيق، يعني نص كيلو ديال الدقيق ما شاء الله كيعطيك كميه كبيره. صافي ان شاء الله هنا غادي ندلك ان شاء الله العجين ديالتي مزيان، غادي ندلكها بهذا الشكل هذا باش يندمجوا لي مزيان العناصر. يعني هنا ما كنضيفش الماء، صافي وضعت الماء الكافي، ومن بعد ان شاء الله هنا كما كتشوف معايا يعني دلكت العجينه ديالتي مزيان بهذا الشكل هذا، تقريبا هكاك واحد 5 دقائق حتى ل 8 دقائق، يعني ماشي بزاف. ومن بعد ان شاء الله هذا هو القوام ديال العجينه ديالتي، كنتحصل عليه بهذا الشكل هذا اللي كيكون هكا رطب. صافي ان شاء الله هنا غادي ناخذ بلاستيك غذائي وان شاء الله غادي نغطيه ان شاء الله، وغادي نخليه ان شاء الله يخمر. يعني ما عنديش وقت محدد، ولكن على حسب كما قلت لكم الجو، يعني غادي نخليه ان شاء الله حتى يخمر ويطرى الحجم ديالو، ومن بعد ان شاء الله عاد غادي نبداو ان شاء الله باش غادي نخدموا بهاد العجينه هذه ديال لي بيني. صافي هنا العجينه ديالتي شوفوا معايا ما شاء الله وصلت على النبي، من بعد ما خمرات وخدت الوقت ديالها في في التخمار كيولي على هذا الشكل هذا، يعني الحجم ديالها كيضاف بهذا الشكل هذا. انا قربت لكم هنا باش تشوفوا بانها خمرات مزيان. صافي ان شاء الله غادي ناخذها وغادي نفرغ من هذاك الهواء، يعني بهذا الشكل هذا. شوفوا معايا حتى العجينه ما شاء الله، داكشي علاش قلت لكم يعني ما تخليوهاش رطبه بزاف، يعني فاش كتخمر كتولي اكثر ليونه. صافي ان شاء الله غادي نفرغ من هذاك الهواء، ومن بعد ان شاء الله غادي نقسمها هكا الى قسمين. يعني القسم الاول ولا الكره الاولى غادي نخدم بها مباشره، يعني ما كنخليهمش يرتاحوا، صافي مباشره كنبدا كنخدم بها. والكره الثانيه ان شاء الله غادي ناخذها وغادي نغطيها ان شاء الله، غادي نخليها جانبا، غادي ننزل ان شاء الله الكره الاولى غادي نبدا ان شاء الله غادي نخدم بها. صافي ان شاء الله هنا خديت شويه ديال الدقيق ورشيته هكا على سطح العامل باش ما تلصق لياش العجينه، ومن بعد ان شاء الله كندلكها بهذا الشكل هذا. السمك ما كيكونش رقيق وما كيكونش غليظ، يعني متوسط بين وبين، غادي ندلكها ان شاء الله مزيان. ومن بعد ان شاء الله غادي ناخذ هاد القطع هذه اللي كنقطعوا بها البيتزا ولا اللي كنديروا هكا بها الحرشه، اللي ما عندكمش غير الكاس ماشي مشكل. شوفوا معايا العجينه ما غليظاش ما رقيقاش، غادي ناخذ ان شاء الله غادي نقطعها بهذا الشكل هذا. الشكل الاول غادي نخليه بهذا الشكل هذا اللي كيكون دائري، والشكل الثاني اللي غادي ندير به اللي بيني اللي كلنا كنعرفوه كيكون على شكل هكا الشفنجه. صافي ان شاء الله خديت هكا لاطه وفرشت لها هكا بمنديل ومباشره كنوضعها، يعني ما كنقرصو ما والو، صافي كنقطو كنحطو مباشره هكا في اللاطه ان شاء الله.
وغادي نخليوهم ان شاء الله حتى يخمروا. كما قلت لكم يعني بالنسبه للتخمار على حسب الجو، يعني الجو الا كان سخون دغيا كيخمروا، الا كان الجو بارد فهما كياخذوا شويه الوقت. صافي ان شاء الله قطعتهم بهذا الشكل هذا. اما داك الزائد ديال العجينه كناخذو يعني كنجمعو هكا بهذا الشكل هذا وكنخليه جانبا، ومن بعد ان شاء الله كنعاود كنخدم به. صافي ان شاء الله غادي نوضع هادو في اللاطه وغادي نغطي عليهم كما قلت لكم، غادي نخليهم ان شاء الله حتى غادي يخمروا يضاف الحجم ديالهم، من بعد ان شاء الله غادي ندوزو للشكل النهائي. صافي ان شاء الله بنفس الشكل خديت هذيك الكره الثانيه ديال العجينه وخديتها ودلكتها كما قلت لكم. السمك ما كيكونش رقيق ما كيكونش غليظ بزاف، كناخذ هكا يعني شي بوق ديال شي حلوه بحال هكا وكنديرو الثقب هكا في الوسط باش يعطيني على شكل بيني ولا شفنجه. بالنسبه لهذوك الكرات الصغار فاحنا ما كنرميوهمش، فهما كيتقلاو صراحه كيجيو زوينين بزاف واحد المنظر ديالهم زوين صراحه بزاف. صافي ان شاء الله غادي ناخذ كما قلت لكم هذا البوق هذا وكندير هكا يعني تقيبات هكا في الوسط، ومباشره يعني نفس الشيء غادي نخليهم ان شاء الله يخمروا، ومن بعد ان شاء الله غادي ندوزو مباشره باش غادي نقليهم ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. الزيت ديالتي من بعد ما خليتها سخنات، ما تخليوش تسخن بزاف، فقط يعني يعني تسخن الزيت ولكن ماشي لديك الدرجه بزاف. صافي ان شاء الله هنا كناخذ يعني الكره الاولى هادو بهذا الشكل هذا. شوفوا ما شاء الله والصلاه على النبي كيجيو منفوخين بزاف. يعني انا هنا سرعت الفيديو باش ما يجيكمش طويل، راك عارفوا يعني كتعرفوا فاش كنقليو شي حاجه يعني كياخذوا لينا الوقت، فلذلك يعني سرعت هنا الفيديو. شوفوا معايا قطعتها وهي مازال سخونه، كيجيو صراحه خاويين من الداخل وكيجيو هكا مجعبين ما شاء الله والصلاه على النبي، ما كيجيوش نهائيا مدقسين، كيجيو لذاذين بزاف. مباشره كنحيدهم من الزيت كنفندهم هكا في السنيده. شوفوا معايا غادي نعاود ان شاء الله معكم. يعني كنرمي وحده يعني كناخذ هكا بالمعلقه وكنكب عليها هكا الزيت من الفوق باش يجيوني هكا منفوخين، يعني وكيجيو صراحه خفافين وكيجيو لذاذين بزاف. يعني كنتمنى هكا تجربوهم. كما قلت لكم كينجحوا معكم من اول تجربه. صافي ان شاء الله كنصفيها كما قلت لكم مباشره كنوضعها هكا في السنيده. غادي نعاود ان شاء الله معكم. الا بغيتوا في هذه العجينه هذه توضعوا ملون غذائي يعني اصفر، الزعفران ممكن توضعوا، انا خليته هكا بدون زعفران يعني باللون الطبيعي. صافي ان شاء الله غادي نستمر بهذا الشكل هذا، صراحه كيجي الشكل ديالو مزيون بزاف. هنا غادي ناخذ الشكل الثاني اللي بحال شكل الشفنجات، يعني بنفس الشيء كنقليه. يعني من الاحسن تقليو هكا في المقله، فقط انا غير باش نوريكم باش يجي هكا الصوره هكا يعني واضحه بزاف. انا قليت هنا في كاسرونه، وكذلك هذوك الصغار شوفوا معايا كيجيو صراحه حلوين في المنظر. شوفوا معايا صافي يعني كنقلبوهم بهذا الشكل هذا. شوفوا معايا حتى اللون ما شاء الله كيجيو رائعين جدا. صافي مباشره غادي نفندهم عفوا في السنيده، كيجيو مقرمشين وكيجيو هكا رطبين. فاش كيبردوا صراحه كيجيو رطبين بزاف بزاف. وكذلك هاد لي بني هادو الا باتوا عندكم يعني حتى لا غد ليه سخنوهم فقط في بانيني، صدقوني كيجيو مرطبين بزاف. كتجي ديك الطبقه اللي مفنده بالسنيده كتجي هكا مقرمشه وكيجيو مرطبين بزاف بزاف ولذاذين بزاف. كنتمنى ربي تجربوهم. صافي ان شاء الله غادي نستمر بهذا الشكل هذا. صراحه هو شاكر راسو، شوفوا حتى اللوين كيجي رائع جدا. صافي ان شاء الله مباشره هنا غادي ندوزو باش غادي نزينوهم. هنا خديت الشكلاط ديال النوتيلا اللي خديته وذوبته هنا وضعت هكا ثقوب كما كتشوف معايا، والشكلاط كذلك وضعته بلاستيك غذائي وكنعمر بهذا الشكل هذا. يعني كتبقى مرحله اختياريه، الا ما بغيتوش كتخليوهم هكاك ولا كتعمروهم هكا بشي كريمه، يعني لكم الاختيار. صافي ان شاء الله انا غادي نعمرهم بهذا الشكل هذا يعني بالشكلاط ديال النوتيلا كما قلت لكم وضعت هكا ثقوب. وصافي ان شاء الله غادي نقدموه بالصحه والراحه. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي بيني ديالنا، كيجي على هذا الشكل هذا. صراحه كيجي اللون غزال بزاف وكيجيو خفافين. وكنتمنى ربي ينال اعجابكم الى فيديو جديد ان شاء الله.